سلام بنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ هانين؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكون احوالكم بخير وعلى خير. البنات، اللي بغيت نقول لكم قبل ما تشوفوا الفيديو، ديروا ليا j'aime وهبطوا ديروا abonner وكليكيو على داك الجرس الصغيور باش يبقاو يوصلكم الفيديوهات ديالي، وما تنساوش البنات تخليو لي ارائكم في التعاليق. المهم البنات، اللي بغيت نقول لكم، انا دابا ان شاء الله كاينه في القواس، غادي نوريكم، غندير لكم جولة في القواس ونوريكم الجديد ونوريكم اش كاين. كنتمنى البنات يعجبكم الفيديو. وهذا الصوت دابا اللي كنهضر به راني غير درتو حيت الصوت ديالي في la vidéo كاين صداع بزاف وما تسمعش. المهم هذا هي باش اضطريت انني نركب هذا الصوت، وكنتمنى البنات يعجبكم الفيديو. كنبغيكم بزاف. ديال البنات، ها هي الحب الحب. كتشوف. هذا عنده دوك les capes زوينين. هنا ملي خديت ال cape ديال les caramels، الثمنه ديالهم البنات 250 درهم هاد les capes. المهم ديالي انا خديته ب 250 تقريبا. هادو تا هما دايرين شي 250. انا ديالي بحال daim، هادو مخطين بحال هاد الشكل ديالي انا، بحال هاد البوردو. الاخرين كيكونوا بحال مخطين، ما عنديش واش يكونوا قل منهم شوية ولا زايدين فيهم. المهم ديالي انا خديته ب 250. هاد البيجامه حمقاتني، فنه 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 فنه. وديري امها سخونة وكم ديري خدمة كنت ديك. المهم هنا القواس تبارك الله فيها شي بيجامات زوينين، فيها حويجات زوينين وباثمنه مناسبة، ماشي كاين كتلقاي في شي بلايص اخرين نفس الحوايج ولكن كتلقايهم زايدين في الثمن. المهم كما كتشوفوا البنات هنا عندهم شي بيجامات. شحال دايرين هادو في الثمن اللي الفوق بيجامات؟ 140 درهم. بيجامات. لا. تصورين عندك. طفلات طوال زوينين، عندي واحد بحالهم. 260. هذه زوينة البنات البيجامه. هنا دابا البنات كنتسنى راجلي ياكل البربوش، كيحماق على البربوش، انا ما نتحملوش. زيد شوية صغيرة زيد. نتوما البنات الزلافه اللي خدا راجلك كنتي تنصورها. شنو هادي كريم؟ شنو هي؟ ببوشه. ماشي. ما كاينش هذوك طالعين غيدخلوا. توفيق واسي توفيق. كنصور. بيجامات تبارك الله زوينين، اثمنه مناسبة. هذا المحل كيبيع داكشي اللي خاص بالسعودية، بخور، صلايات، شحال اخويا الصبيخه؟ هذيك 60 درهم 12 100 ريال. بخات في الليل. هادو مبخرات هادو. تا هما مبخرات، هذيك تديري فيها الفاخرة بحال هذيك. هذه بشحال هذه؟ هذيك 50 درهم 1000 ريال. على هادو ما تديريش فيهم؟ حتى هما تا هادو تديروا فيهم فاخره، غير هادوك ديال البديع وهادو ديال الخشب. ديري الفاخرة هنا تحطيك من الخير. المهم هادشي كامل راه كاين في القواس، زعما هاد المحل لا بغيتو تجيو ليه ولا شي حاجة راه هادشي كله كاين في القواس. شحال الاثمنه ديال هاد؟ هادوك 15 درهم 300 ريال. كاين هاد المزيان كيدير 20 درهم. كاين بحال هكا بغيتي بحال هكا طريفات 10 دراهم مسك. 10 دراهم كتعبر. البيخرات كاين هادوك القران، حمالات القران، كاين القران السيمبولات ديالهم، كاين بحال هادوك كيشربوا الماء بزاف بحال هادشي. هادو بالنسبة للماء زمزم. هادشي ديال العود، هذا البخور ديال العود. يا سلام، ريحه هذا راه العود، ريحته غزاله، ريحته. البخي 90 درهم هذا. تبارك الله راه القرعة كبيرة، راه هاد المحل كاين حدا مول التلفازات هنا في القواس، راه هما الوحيدين اللي تيديروا هادشي ديال البخور، هادشي ديال السعودية هنايا في القواس. تسولوا عليهم راه غينعتوا لكم المحل ديالهم. كاينين حدا هنايا، حدا مول كيبيع التلافز وماكينه الصابون. علاش عملتي؟ علاش قولي علاش؟ علاش؟ اشنو اشنو اشنو؟ علي راه مشى للبلاد زعما الجاريين ودرتي معاه. لكم دابا bye bye، غنساليو ال vlog ان شاء الله هنايا، نشوفكم في فيديو اخرى ان شاء الله. كنبغيكم.